جيل ما كان عنده انترنت سريع، بس كانت ضحكته توصل أسرع من أي اتصال ومن أي شبكة عنكبوتية. ما كان يعرف يفلتر صورته لأنه الجمال ما كان يخضع لمعايير انستغرام. جيل لعب بالحي مش على ال iPad، ركض، وقع، تعلم من الوقعة وما تعلم من ال tutorials. كان في وقت للمشوار وللجيرة وللسهرة يلي فيها 100 قصة وقصة من دون ما يتوثق شيء. تربى على مسلسل الساعة 7، على كاسيت Walkman، وعلى صورة بتنطبع ب 36 لقطة. ما كان عنده شاهد ولا Netflix، كان في تخت، لحاف، وصوت التلفزيون عامل جو بالعتمة لأن الكهرباء كانت كتير أوقات مأننة. ما كان في جوجل ولا ChatGPT يجاوب، كان في مكتبة بالمدرسة وموسوعة انكارتا. الرسائل كانت على ورق، وكانت البواب تندق لما بدنا شخص بدون اتصال. جيل إذا زعل بيسكت مش بيعمل unfollow. كبر وما حدا قال له شو يعني panic attack، بس تعلم يهدى على صوت أمه من أول. ولك هو جيل يمكن ما عايش تكنولوجيا، بس عايش كل شيء حقيقي. جيل التسعينات ما كان أغنى جيل، بس يمكن أصدق جيل، وما كان عنده كل شيء، بس عرف يقدر كل شيء. وإذا مرق قدامه شيء مزيف بيهمس لحاله بيقول نحن غير.